السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الانصاري. اول ما بنبدأ بسؤال الحلقة اللي فاتت، وكان بيقول واجابته هنقولها مع بعض: من هو النبي الذي تحولت عصاه الى حية تسعى؟ وكانت الاجابة سيدنا موسى عليه السلام. سؤال حلقة النهاردة: ما هي معجزة سيدنا إبراهيم عليه السلام؟ تمام، يا ريت نجاوب مع بعض ونتعلم ونعرف مع بعض المعلومات اللي المفروض نعرفها في ديننا. وهنتقابل مع بعض مفرش النهارده بإذن الله. والنهارده هديكوا فكرة عن الجزء الأخير من الفيديو، وهو القلب وإزاي نكمله مع بعض، والفينش برضو إزاي نعمله. تمام، يلا بينا مع بعض نكمل فيديو النهارده ونبدأ ونقول بسم الله. كده خلصت الدور بتاعي، وباجي هنا بعمل منزلقة في الدور. تمام، الغرزة الرابعة بالشكل ده، وبطلع بعمود 1 2 3 4، وبدخل بالخيط وادخل اعمل 16 عمود بلفتين، سوري، 16 عمود بلفتين، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 عمود بلفتين. وبعدين بطلع 2 سلسلة، بدخل اسيب 1 2 وادخل في التالتة هنا واعمل عمود بلفتين، 1 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، 5 عمود، 6 عمود، 7 عمود بلفتين، 8 عمود بلفتين، 9 10. وكده الترتيب بتاعي السطر ده. طبعا هو بيجي بورب بالشكل ده، بيطلع بتدريجي ان احنا بنعمل المثلث اللي بتاع القلب، بس بالمشقلب طبعا. هنا كده القلب كده ونازل بمثلث. تمام، هو ده الترتيب بتاعي. وبعدين بعمل في الجزء ده 2 سلسلة عمود هنا، بعدين لحظة عمود بلفتين كده، بعدين 2 سلسلة، وباخد الخيط وبعمل عمود كده. تمام، وما كملوش للاخر، وباخد الخيط تاني وادخل في نفس المكان هنا وبعمل عمود بلفتين، بقفلهم مع بعض بالشكل ده. تمام، باجي انا في الجزء ده وبطلع الدور التاني وارجع تاني هنا على القلب. تمام، من الناحية دي. بس طبعا انا المفروض هاجي هنا اكمل القلب الاول، يعني المفروض انا اكمل القلب هنا وبعدين هبدأ اطلع بيه بوحدات. فانا مش هشتغل الجزء ده
لا انا هشتغل من اول الجزء التاني. تمام، يعني انا هقف هنا وهشتغل الناحية التانية، بس همشي بيها بمنزلقة. تمام كده، يعني هاجي كده وامشي بمنزلقة هنا عشان اوصل للناحية التانية. تمام، بدل ما اقطع الخيط همشي بمنزلقة بالشكل ده، وهرجع الناحية التانية كده. لحظة، باجي هنا ايه في الجزء دوت اللي هو في النص، سوري، هنا بطلع 1 2، باخد الخيط على 2 وبعمل عمود هنا. تمام، بالشكل ده بقفلهم، وبعدين باخد الخيط. انا كده عملت سلسلتين، وباخد الخيط بعمل عمود هنا، وبعدين 2 سلسلة، وباخد الخيط وبشتغل في الجزئية دي اهي. تمام، عمود بلفة 1، عمود بلفة 2، عمود بلفة 3، عمود بلفة 4، عمود بلفة 5، عمود بلفة 6، عمود بلفة 7، سوري بلفتين، عمود 7 8 كده، عمود بلفتين، سوري 9 10. تمام، بعدين باخد 2 سلسلة وبقعد ادخل هنا ب2 لفة، 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود بلفتين بالشكل ده. بعمل كام عمود؟ بعمل 16 عمود بلفتين. تمام، هكمل انا ال16 عشان اعدلكوا بعد كده، وهجيلك هوريك هنعمل الغرزة ازاي. طبعا انا مشيت بمنزلقة في الحتة دي علشان اوصل للجزء ده، علشان هشتغل من ناحيتين، يعني هشتغل الجزء ده كله كده، هشتغل كده القلب من هنا، هشتغل على القلب واطلع كل قلب لوحده. فعشان كده ما ينفعش اشتغل هنا كده الجزء ده ناقص. تمام، فانا هلف واشتغل، وبعد كده مع بخيط لوحده وهقطع، لان ده بيبقى جاي الشغل بتاعه في نص القلب، فمش هينفع ايه هشتغله من غير ما اقطع الخيط. لازم اقطع الخيط، هوصل الخيط واقطعه وابدا اشتغله من ايه من الجزء ده. فهكمل هنا ال16 عمود بلفتين وهاجيلكم تاني. انا كده خلصت ال16، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. بدخل 2 سلسلة وباخد الخيط كده 2 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود بلفتين، وبكمل طبعا العمود لغاية الاخر، وهنرجع مع بعض تاني هنكمل مع بعض الرسمة بتاعتنا ونطلع للسطر التاني من القلب. تمام، بكمل انا 10 هو 10 عمود بلفتين. هنيجي هنا نعمل 2 سلسلة وعمود، بشتغل العمود ده، وبعدين 2 سلسلة وبشتغل العمود ده، وبعدين باخد عمود تاني في النص هنا وبجيبه مع بعض بالشكل ده. تمام، بطلع 1 2 3، وباخد الخيط هو كده وبشتغل على العمود ده، وبعمل 3 مثلا 4 بس، باخد الخيط كده وبشتغل على العمود ده. تمام تمام، بس باخد هنا سلسلة وبلف بقى الشغل بتاعي، لان هطلع كده على القلب بتاعنا. تمام، هشتغل ايه هنا على الجزئية دي القلب دوت، هشتغل كل واحدة لوحدها. تمام، يعني كل قلب هشتغله لوحده. هقطع الخيط طبعا لان هيشتغل واحنا بنطلع بنشتغل على الجزئية دي بس، فبنطلع عشان نعمل القلب لوحده، فلازم نعمل ايه هنشتغل قطعة قطعة. تمام، فباجي هنا وبشتغل فوق كل عمود بعمل عمود بلفتين. تمام، بعمل 10 بتوعي. تمام، في 10 عمود بلفتين هنا بشتغلهم تحت هنا،
بكملهم بالشكل ده. بمشي على ال10 اللي عندي دول. كده انا مشيت على ال10 اللي هنا دول، وبعدين باجي في الجزئية اللي هي الوحدة مربعة دي، وباجي بعمل اتنين. هدخل اتنين، اعمل اتنين في السلاسل، 1 2. تمام. وبعدين باجي اعمل هنا فوق العمود عمود، يبقى كده بعمل 10 و3 13 عمود بلفتين. تمام. اهي باجي اعمل 2 سلسلة، باخد الخيط وبدخل 1 2، وفي التالتة هنا بدخل اعمل عمود، 2 عمود بلفتين، 3 عمود بلفتين، 4 5 6 7 8 9 عمود بلفتين، 10 عمود بلفتين. تمام. وبعدين بعمل 2 سلسلة، واخد الخيط على 2 وبعمل العمود الاخراني، بحيث هعمل زي ما عملت هنا هعمل الناحية التانية، يبقى 13 عمود بلفتين. كده 2، كده 3، كده 4، وبكمل لاخر طبعا الغرز بتاعتي لغاية الاخر هنا، وهنبدأ نعمل السطر التاني هنيجي اقول لكم عليه. باجي هنا ووصلت لاخر الجزء الاخراني، وباجي بعمل الخيط على 2، وبعمل عمود هنا بلفتين. تمام. بطلع 1 2 3 4. باجي هنا بس عشان الجزء دوت اهو، بعدين بطلع الف الناحية التانية. كده عملت 4، هعمل بس 2 زيادة، 5 6، وباجي هنا بسيب 2 عمود، وهاجي في التالت هنا بدخل اعمل عمود بلفتين. تمام. اوريكم بس البداية اهي بالشكل ده. تمام. اهي باخد القلب بالشكل ده، بداية السطر اللي ايه التالت هنا 1 2، وده التالت بإذن الله. فهبدأ اعمل 13 عمود بلفتين. تمام. ادي اول واحد، وده التاني تاني عمود، هوصل لغاية الجزء هنا وهجيلكوا لغاية هنا. هنيجي هنا على الجزء اللي فيه 2 سلسلة، وهعمل 2 عمود بلفتين بالشكل ده. تمام. وبعدين هعمل 2 سلسلة، باخد الخيط على 2، بسيب هنا 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود بلفتين، 1 2 3 4. تمام. هاجي بعد ما عملت ال4 دول بعمل 2 سلسلة، وباجي في الاخر هنا بعمل عمود بلفتين. تمام. بعدين 2 سلسلة، وباجي هنا بشتغل سوري مش السلاسل، بشتغل على طول على الغرز هنا. تمام. عمود بلفتين، عمود تاني بلفتين، وادخل على العمود ده اشتغله عمود بلفتين. تمام.
وزي ما عملت الغرز هنا بعمل الغرز الناحية التانية هنا واكملها للاخر، وهنشوف هنعمل الغرزة ازاي. هنا وصلت لاخر المجموعة بس فاضل 3، فانا باخد 1 2 وباجي باخد عمود بالشكل ده، وباجي في 2 وحدة 2 لفة، وباجي اعمل عمود بلفتين بالطريقة دي. تمام بالشكل ده. فانا هاجي اطلع السطر اللي وراه 1 2 3 4، وباخد الخيط وبلفه بالشكل ده، وبعمل في الغرزة اللي وراه هنا بعمل هنا عمود بلفتين في العمود الاولاني. تمام كده اهي. يبقى انا بدأت السطر اللي وراها بالشكل ده. تمام. القلب بتاعي السطر اللي وراه. طبعا القلب لما باجي بطلع بيه بعمل الرسمة اللي في النص اللي هي وحدات الفراغ اللي بالشكل ده. عشان كده بعمل الجزء بتاع الشغل بتاعي زي ما بقول لكم، بعمل 2 سلسلة اللي هو فراغات دي 2 سلسلة، وبعد الخيط على 2، بعد هنا في العمود الأول 1 2، وفي التالت هنا بشتغل عمود بلفة 2 عمود، اشتغل عمود لغاية لما اوصل للوحدة بتاعتي. تمام بالشكل ده. خلي بالك احنا بننقص واحنا ماشيين كده، بننقص العواميد الاولانية. تمام. خلي بالنا من الجزئية دي اهي، تنقيص اهو في الجزء دوت من الشغل بتاعي. بشتغل على الوحدة بالشكل ده. باجي هنا بشتغل على العمود ده، وبعدين بشتغل في الوحدة الفراغ بشتغل 2 عمود، وباجي على العمود ده وبشتغل عمود، وبعدين بعمل 2 سلسلة وبشتغل على العمود اللي هناك ده اخر واحد في ال4 عمود بلفتين، وفي الفراغ هنا بشتغل برضو عمود بلفتين اهي كده. هكمل انا الغرز بتاعتي اهي زي ما عملت الجزء ده. ها اهو هعمل طبعا في ميلان، فهعمل الجزء ده لغاية الاخر وهنكمله مع بعض، وهجيلكوا عشان تشوفوا الشكل النهائي. كده انا خلصت السطر بتاعي، بس هاجي في الاخر هنا وهعمل 2 سلسلة، وهاجي في الاخر وهعمل عمود فوق العمود الاخراني. ناخد بالنا اهو. وبعدين بعد ما انا هكمل العمود الاخراني بالشكل ده، هاجي اطلع 1 2 3 4، وباجي اخد الخيط وادخل على العمود ده عشان اكمل الدور التاني واعمل عمود بلفتين. تمام. بدور الخيط بالشكل ده. الشغل بتاعي ببدأ اشتغله الفه كده، وانا دلوقتي عملت الرسمة بتاعتي لغاية لما وصلت للجزء اللي هو الوحدة المربعات اللي انا عملتها، كملت رسمتها بالطريقة دي اهي. فهبدأ اشتغل الدور الجديد ب2 سلسلة دلوقتي، وباجي اعمل الخيط 1 2 3. تمام. انا كده ما عنديش فراغات في النص، فهمشي فوق كل عمود عمود من غير اي رسومات وفراغات لغاية لما اوصل للاخير. تمام بالشكل ده. انا مش عايزة اعطلكم. باجي هنا في الاخر بعمل 2 سلسلة وباخد الخيط وبعمل عمود بلفتين. تمام.
وبعدين بطلع سطرولة 1 2 3 4، باخد الخيط وبلف انا الشغل بتاعي، المفرش بتاعي علشان ابدأ السطر الجديد. اهو بصوا القلب بتاعي بدأ يوضح معايا قبل ما ابدأ، اهي القلب بتاعي بدأ يوضح معايا اهو. تمام، بطلع ب الترتيب ده. عملت الشغل بتاعي الأربعة الأولانيين، وببدأ اخد الخيط على لفتين واشتغل هنا عمود بلفتين في أول عمود عندنا. تمام، وبعدين 2 سلسلة واخد الخيط على 2، بعد 1 2 3 وبعمل عمود بلفتين. تمام، وبشتغل على كل عمود عمود بالشكل ده، على كل عمود عمود. هشتغل لغاية طبعا الآخر، وهرجع تاني أوريكم الشغل اللي أنا اشتغلته. نيجي هنا اهي، وصلت اهي، عملت الغرزة بتاعتي وجيت هنا 2 سلسلة ودخلت هنا عملت عمود في الآخر. تمام، سبت 2 عمود في النص، عملت عمود. وبعدين باخد 1 2 3 4، باخد الخيط على 2 وبدخل هنا في العمود الأولاني وبعمل عمود بلفتين و2 سلسلة، باخد الخيط على 2 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود بلفتين. تمام، بلف برضو الشغل بتاعي وباجي هنا عشان هبدأ اعمل السطر الجديد. تمام، ببدأ اشتغل عواميد معايا، اعمل 2 لفة، وباجي اشتغل على كل عمود عمود. تمام، وطبعا ما ننساش انا بدخل على الاخر الغرزة وبسيب 2 وبعمل في الاخرانية. تمام، طبعا الشغل دوت على كل ركن فيه قلب بنكمل، يعني الركن اللي وراه قلب على طول بنعمله. تمام، عشان بس ايه، مش ركن 1 أو 2 أو 4، لا، في كل ركن معانا وفي كل رسمة، هي الرسمة ديت الأخرانية هي اللي بنشتغلها. تمام، باجي هنا بعيد 1 2 3، فاضل 2 عمود، ادي عمود والعمود اللي وراه، وباجي هنا 1 2 وباخد لفتين وبعمل عمود بالشكل ده. بعدين 1 2 3 4 باخد الخيط على 2 وبدخل على العمود ده وبعمل عمود بلفتين بالشكل ده. بلف الشغل برضو، وباجي هنا بعمل 2 سلسلة، وباجي اخد الخيط وبعمل 1 2 و3. ماشي، بعمل عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود، هيتفضل هنا اهي 2 سلسلة والعمود الاخراني. تمام، هي دي شكل الرسمة بتاعتي والقلب بتاعي بعد ما خلصته اهي. في جزء صغير فاضل اهو. تمام، بس عايز طبعا يتكوي شوية. تمام اهو. وباجي برضو في اخر حاجة هعملها دلوقتي، هعد 1 2 3 4، وباجي هنا باخد الخيط وبشتغل على العمود دوت وبلفتين، لحظة، عمود بلفتين، وبعدين بشتغل العواميد اللي وراها والعمود بالشكل ده. وبعدين باخد الخيط وبشتغل العواميد، وباجي بعمل الغرز بتاعتي على الجزء دوت وبشتغل كده. تمام،
بعمله بالطريقة ديت، بحيث انا عملت اخر جزء في ايه، في الشغل بتاع القلب ده. طبعا ان انا بشتغله دوت القلب في كل ركن، بقطع الخيط وبشتغل، ابدأ اشتغل من الجزء ده اهو. هنا هبدأ اشتغل من الجزء زي ما عملت في الدور دوت، اللي هو انا بعد الادوار وبركز مع بعض احنا عاملين ايه. ببدأ من الدور دوت وبطلع هنا، بطلع وبطلع الدور الادوار زي ما بطلع الدور ده بالظبط. تمام. وبعمل الايه، القلب بتاعنا بعمله بالشكل ده. طبعا علشان مش مكوي اهي، فبعمل كل الاركان بالشكل دوت. هقوله كمان اخر حاجة ممكن تعمليها في المفرش بالشكل ده، اللي هي الجزء اللي انت بتعملي بيه الرسمة الخارجية للمفرش، يعني كنار او الجزء الفينش الاخراني اللي بيحلي المفرش. تمام. هنعمله مع بعض باذن الله. و انا كده عملت لكم القلب وفرجت لكم القلب. تمام. ان شاء الله اكون قدرت وصلت لكم الفكره بتاعه المفرش بتاعنا. هنعرف دلوقتي قطر المفرش ووزنه مع بعض. وزن الخيط 65 جرام. بالجزء دوت الزيادة اللي أنا عملته ده عبارة عن 3 أو 4 جرام، ممكن نقول 5 جرام. يبقى لو عملتي 5 جرام في كم قلب؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 قلب في 5 ب40 ايه، ب40 في 5 جرام في 8 5 مرات. يبقى انت كده عرفتي ان كل واحدة 5 جرام، يبقى 5 جرام كده 10 جرام، كده 15 20 25 جرام 30 جرام 35 40 جرام زيادة عن ال65 جرام دي. يعني ممكن المفرش ده يعمل شلة واحدة بس من الخيط. وطبعا الخيط اللي انا بقول لكم عليه اللي هو الخيط المصري القطن. تمام. ممكن شلة او شلة وربع بيعملوا. طبعا احنا ما عملناش الكنار اللي هو الاخراني الفينش، يبقى احنا لو قلنا الكنار الاخراني يعمل له مثلا نص شلة عشان او ربع شلة، يبقى مثلا اجمالي الشغل بتاعنا شلة وربع او شلة و30 جرام. تمام. عشان ايه قلنا 65 والقلب لوحده بيعمل له 35 40 جرام، يبقى كده 100 جرام 100 وشوية. وكمان الفينش الاخراني اللي بيبقى على الاخر خالص هنا في الجزء دوت، وبيجي على كل القلوب، بيلف على كل القلوب، ممكن يعمله كمان 25 جرام او 40 جرام. فده بيعمل لك مثلا مع 100 جرام او 120 جرام يعمل لك شله ونص او حاجه بالكتير. يعني شله ونص بالكتير ممكن تعملي مفرش. وجمال المفرش ده يبقى قلنا مفرش لغايه دلوقتي ولغايه الركن ده عمل 65، وكنت حسبتي 5 جرام او 4 جرام لكل ركن، مش هيبقى ازيد من كده. يبقى زيادة يعني في كل ركن بيعمل لك 40 أو من 30 ل 40 جرامات من الخيط. مع ال 65 بيعملوا 100، ومع الفينش الأخراني بيبقى 120 125 جرام. يعني شلة ونص ممكن تستخدميها. طبعا طالما طلعتي عن 100 جرام يبقى بتضطري تجيبي شلة 50 جرام زيادة معاكي، يا شلة تانية أو شلتين. تمام. يا ريت اكون قدرت اوصل لكم المعلومه. هعمل باذن الله الفينش بتاعنا برضو عشان نتعلموا مع بعض. تمام. ولو اتكلمنا على الغرزة بتاعت الفينش الاخراني، وهي ممكن تعمليها غرزة الصدفة او تعملي غرزة عبارة عن 5 عواميد وتعمليها لكل الايه الغرز اللي تبقى واحدة وواحدة. تعملي جزء في الاجزاء دي، تعملي الفينش بتاعك وهو عبارة عن 5 عواميد وغرزة حشو، 5 عواميد وغرزة حشو، وهكذا بتمشي بيها على كل القلوب اللي في النص. هنا الجزء اللي في النص والجزء الجناب زي ما موجود في الصورة. الموضوع سهل جدا وبسيط.
تمام. ان شاء الله قدرت اوصل لكم الفكره. سهله جدا برضو معايا، بس بتطول شويه علشان الغرز رقيقه والغرز ضيقه وصغيره كمان، ان انا استخدمت خيط رفيع. طبعا انا افضل المفارش الدائريه تتعمل بخيط رفيع. انا النهارده دمجت غرزه العنكبوت اللي بحبها جدا مع القلب الجميل والرقيق دوت، طبعا مع الفينش اللي ممكن تعمليه اللي انا قلت لكم عليه، اللي هي غرزه الصدفه، واستخدمناها كتير جدا مع بعض في كل فيديوهاتنا، وكتير قوي من فيديوهاتنا عملناها. هي عبارة عن شبه غرزة حرف الفي، بس بتزودي بدل ما تعملي حرف الفي 2 بتعملي انتي 4 أو 6 أو 8 زي ما انتي عايزة. بتعملي غرزة هنا 8 سلاسل حشو، 8 سلاسل حشو، وهكذا في كل الأركان وفي كل داير ما يدور المفرش. تمام. ان شاء الله قدرت اوصل لكم فكرة المفرش النهاردة، وكل يوم معانا جديد وفكرة جديدة لمفرش جديد. استودعكم الله، وان شاء الله اشوفكم خير، والى اللقاء.